اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. अपनी दादी को देखो तो पूछता दो. السلام عليك يا وارث آدم كتبة الله. السلام عليك يا وارث نوح نبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا وارث الحسن الشهيد صدق رسول الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن بشير النذير وابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا خيرة الله وابن خيره. السلام عليك يا أسرار الله وابن الصالح. السلام عليك أيها الرجل الموصول. السلام عليك أيها الإمام الهادي الزكي. وعلى أرواحهم حلت بفنائك وأقامت في جوارك وفدت مع زوارك. السلام عليك مما بقيت وبقي الليل والنهار. ولقد أضمت بك الذرية وجل المصاب في المؤمنين وفي المسلمين وفي أهل السماوات أجمعين وفي سلطان العظيم. فإن للهار إن إليه راجعون. صلاة الله وبركاته وتحيته عليك وعلى آبائك الطيبين المنتجبين وعلى دارهم هداة المهديين. السلام عليك يا مولاي وعليه وعلى روحك وعلى أرواحهم وعلى تربتك وعلى تربتهم. اللهم لكهم رحمة ورضوانا وروحا وريحانا. السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا ابن خاتم النبيين وابن سيد الوصيين ويا ابن سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا شهيد يا ابن الشهيد يا أخ الشهيد يا أبا الشهداء. اللهم بلغ عني في هذه الساعة وفي هذا اليوم وفي هذا الوقت وفي كل وقت تحية كثيرة وسلام سلام الله عليك ورحمة الله وبركاته يا ابن سيد العالمين. وعلى المستشهدين معك سلاما متصلا ما اتصل الليل والنهار. السلام على الحسين بن علي الشهيد. السلام على علي بن الحسين الشهيد. السلام على عباس بن أمير المؤمنين الشهيد. السلام على الشهداء من أمير المؤمنين. السلام على الشهداء من ولد الحسن
السلام على الشهداء من ولد الحسين السلام على الشهداء من ولد جعفر المحقين السلام على كل مستشهد معهم من المؤمنين اللهم صل على محمد وآل محمد وبلغهم عني تحية كثيرة وسلام السلام عليك يا رسول الله أحسن الله لك العزاء وفي ولدك الحسين السلام عليك يا فاطمة أحسن الله لك الحظاء في ولدك الحسين السلام عليك يا أمير المؤمنين أحسن الله لك العزاء وفي ولدك الحسين السلام عليك يا أبا محمد الحسن أحسن الله لك العزاء في أخيك الحسين يا مولاي يا رب الله أنا ضيف الله وضيفك وجار الله وجارك ولكل ضيف وجار في هذا الوقت أن تسأل الله سبحانه وتعالى أن يمكني فتاة رقبة من النار إنه سميع الدعاء قريب مجيب السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين नारे हुसैनी। इससे पहले दुआए ज़हूर इमाम महदी इलाही अज़मल बला बरहल खफा वअनका शफाल ग़िता वअनका तरजा वज़ाक़त अल-अर्ज़ वमूनियत السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في شدة الرخاء اللهم صل على محمد وآل محمد وللأمر الذين قرأت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عجلا قريبا كلمه البصر أو هو أقرب يا محمد يا علي يا علي يا محمد اتبعني فإنكما صافيان وانصرني فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان علوك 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 أدركني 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 أسعد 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 على أجل على أجل على أجل برحمتك يا أرحم الراحمين نعرہ حسینی ہے ہاتھ من عبداللہ نعرہ حسینی ہے ہاتھ من عبداللہ ہے ہاتھ من عبداللہ ہے ہاتھ من عبداللہ ہے ہاتھ من عبداللہ لبیک یا حسین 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 یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد کریم خدا رحیم خدا
वास्ते मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद ये तो पाक रह सकता मेरा अल्लाह जितना जितना मोमिनी कह दो बंदे सोचता गुजरे लेता है मेरा अल्लाह वास्ते दीदी दी कहता मेरा अल्लाह उनको कह दो रिहा फरमा यूनुस आदमी को रिहा फरमा मेरा अल्लाह हाजी मुख्तार को रिहा फरमा करीम खुदा वास्ते मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद जितने मोमिनीन लापता मेरा अल्लाह को घर वापस लौटा मेरा अल्लाह मोमिनीन अल्लाह ताला की मुहब्बत फरमा जितना जितना अदादारी करने का मुहब्बत फरमा करीम खुदा बीमारी करबला की बीमारी का सकता मेरा अल्लाह उस्ताद लियाकत हुसैन को सेहत अता फरमा शम्सुल आरिफ दीवानदा को सेहत अता फरमा मेरा अल्लाह सारे दुआओं को मुस्तजाब फरमा सल्लल्लाहु मोहम्मद व मोहम्मद मोमिनीन इकराम एक ऐलान तो मजलिस शाम गरीबा नमाज के बाद होते इंशाअल्लाह ये आखिर होते तमाम बरादरान इंतजामिया सनद इंतजामिया या पुलिस इंतजामिया इन्होंने शुक्रिया अदा करने तो भरपूर सारे ताउन किया और सिक्योरिटी जो स्काउट हजरात साधु साहब का शुक्रिया अदा करने